مليت الحرية بغيت نتزوج يا ما بكات عيني يا نظري لعواج الدنيا ضاقت بيا وراني عيان وراني تعبان بغيت المدام هذا أنا سميتي طه وهذا الوالد ديالي بوجلول أيه وهذا اللي قلت لكم عليه. المهم واحد النهار اتفقنا أنا وياه دخلنا حلينا المريض جبدنا الكفر فور حطيناه جبدنا الذهب حطيناه جبدنا المصوات ديال الفلوس حطيناهم. المهم اي حاجه كانت قدام الهدف ديالنا حيدناها. واو اخيرا وصلنا للسطل ديال الحلوى اللي الوالد مخبي علينا هاد السنين. اصلا هو كيتمتعوا به غير ديال حليناه بدينا كناكلو وحده ليا وحده للوالد وحده ليا وحده للوالد. حسينا نفس الاحساس اللي كيحسوا به ديال وسط هاد المتعه ما عرفناش نضر كانت مرازينة والقلب طيب تيم الله كانت مرازينة والقلب طيب عبد الله أزركم الله يسكركم الله يعودكم الصبر. Only you can make all this world seem right. الحاج بركة فراسك من جهة المرحوم تحتاج أي حاجة مرحبا. الله يرحم الوالدين تفضلي تفضلي تفضلي. الله يرحمها روحك انت مرا طيبة. حركة فراسك مشى معاك بس اخويا مشى معاك بس قلب طيب. واش عندك شي قلب ولا ما عندكش؟ اش درت عاوتاني؟ باقي العزايا ما فاتوش باب الدار درتيه في فيسبوك سالي بطير. وانا اللي كتبته. شكون اللي كتبها؟ باقي لك هذاك الفيسبوك كيثق الخبر لكلشي. اها دخل لك الكونت ديالك ودار فيه سالي بطير. ومالو كذب؟ انت اللي تكلفتي بالعشاء ديال المرحومه. اي انا تكلفت به. شحال دار معاك سجلو؟ جوج مليون. شحال عطاك فيها؟ مليون ونص. شحال باقا؟ 100,000. علاش حكا طلع الطابله؟ 60,000؟ ديروها طالعه ب 60,000. هذيك الطابله اللي كانت حدا الباب هذوك الناس اللي كانوا فيها كنعرفوهم حنا؟ ها؟ نقول لك شكون كان فيها؟ كانوا فيها ثلاثه اصحابك اخوك اربعه السربايا. خلصوا عليهم حنا؟ تلقى تصحاب هذيك الماكله احنا ما نقدروش عليها. انا هنا راه نطيبها هنا نطيبها هنا الدجاج شحال داير؟ 300 الكيلو. شحال واقيلا كتسال؟ 3000 درهم ديال الطابله 2000 درهم ديال الحمل اللي خسر. شحال واقيلا كتسال؟ والو. الله يعاونك اسكت اللي زاري خف. حموده تعطلت عليا وساعتين وانا كنتسنى. عطلني وعاد خينا سخسخني 60 درهم عباش يقول لي فين ساكنه بزز. وعرفتي فين ساكنه دابا؟ عرفت الدوسي كامل. يلا قول لي الدوسي مفيني مغيز دو ا ا زد. عندك يكون تبعك طه غلط. لا سجلول لا اصلا الضربه اللي دخلت منهم مضايقين الطوموبيل ما تدخلش الطوموبيل ديالهم توحل. يلا قول لي قول لي الدوسي كله. سميتها لوبنا. انا عارف سميتها لوبنا من بعد. سميتها لوبنا عندها 38 عام مطلقه وما عندهاش الدراري. عندها صالون حدا البومبه ديال الزينه وهي كتسكن في المدينه القديمه. قرات حتى الباك ومن بعد دارت الحلاقه. ما كتفلتش الصباحيه دوزا مع عزيز على الخياري ولكن كنتي ناوي تزوج بها والله لا كانت لك.